صارت كبوة صغيرة ضد النادي البنزرتي، اللي الحقيقة كنا un jour sans risque، ما نحملش نحمل المسؤولية لواحد ولا ملاعبي ولا اي واحد، تحملوها الناس كل، خسرنا الناس كل. المقابلة اللي فاتت كنا hors sujet. اليوم يظهر لي كما حكيت اللي نسينا الخسارة المرة اللي فاتت، c'est une autre compétition اللي هذه coupe de Tunisie. معناها اليوم ظهرنا اللي قوة شخصية نتاع اللاعبيه اللي عملوا le match qu'il fallait، malgré اللي كنا نجموا نسجلوا اكثر اهداف، لكن الحمد لله. اليوم نحب نشكر الساعة اول حاجة الجمهور اللي جا اليوم، malgré متعشين علينا، وهذا معناها حقهم، وان شاء الله نزيدوا نصلحوا ونزيدوا نخدموا على رواحنا، لانه النجم الساحلي يلزم ديما يغزر قدام، يلزم ماهيش ربح باش ينسيه ال saison ولا ينسيه اللي هو ينجم يتصلح اكثر من هيك، حتى كان اللاعبين نجموا يتطوروا اكثر من هيك، واحنا نحاولوا معاهم نطوروهم le maximum. ان شاء الله ربي يوفق. سيف، الاطار الفني، لان سمعنا تو قال يعني ال coach محمد بن كشف بدا يخدم بال moyens du bord وخدم وما تشكاش ورضى بالموجود. ترى انت انه فما امكانية انه يتراجع على القرار نتاعو محمد بن كشف ولا؟ حتى وقت اللي بدينا اول حاجة تريناو في ال complexe نتاعو، بعد في حمام سوسة، ومن بعد يحضر ال terrain نتاعنا، ولينا نتريناو في ضاحيه القنطاوي، نتريناو في terrain suisse، نتريناو كل مرة في بلاصة، معناها وبرشا ظروف، وانت تعرف شنو اللي الصعب نتاع المهمه، لانه مش ساهل باش حتى اللاعبيه ذهنيا راهو ممسوسين برشا من عملاول، ما نلوم حتى حد، لكن الظروف اللي بها كانت صعيبة برشا. عملنا اللي نجموا نعملوه وحاولنا بالطاقة نتاعنا الكل. يظل محمد مس وهذاك المدرب نتاعنا هو القائد نتاع السفينة نتاعنا. ان شاء الله فما ما نجمش نقول لك، لانه قرار واني تابع القرار نتاع المدرب نتاعنا اللي احنا مساعدين نتاعو، مهما كان القرار نتاعو لازمنا احنا زاد نمشيو فيه. من بعد فما هيئة كبيرة، فما الناس الكل، اما الخلاصة من هذا كله كونه انت كي ينقدك جمهور ولا يكون غاضب عليك نقبله، لانه هذاك قانون اللعب، لكن اذا كان تولي حاجة اكثر من نقد تولي تمس في الاشخاص، و surtout اللي المشكلة وما نحشمش باش نقول وديما نقول اللي احنا مشكلتنا في النجم اكبر مشكلة ونعاودها ونعرف روحي باش نتصب عليها، اكثر فريق عنده باجات هو النجم الساحلي، واكثر فريق يهلك في جمعيته الباجات تاعنا، واللي قرب لينا احنا اللي فاهم شكون ولده يلعب في ال centre de formation تاع l'Étoile. ال centre de formation تاع l'Étoile عندنا زوج ولا ثلاثة على الاقل عنده باجات ولازم يلعب في ال centre de formation، هذا باش نقول قلة تحيات وقلة تربيه. ومن بعد يبدا يسب في الناس اللي خدمت اليوم، احنا ك staff كامل، ناخذوا اقل من l'entraîneur كان راني عملنا في النجم الساحلي، staff كامل بال médical بالكل، كل باش يعرف السيد هذا اللي يتطور، مش نتقابل.